حرب ستة وخمسين كانت جرعة الافاقة للشعب مصر كله كنتش محتاج لان حد يقولك ايه واندلعت الاغاني وخرج صوت جديد على كل الكلام اللي تغنى قبل كده واللي تقال اسمه صلاح جهين صلاح جهين كأن حرب ستة وخمسين دي معمولة علشان تخرط لنا صلاح جهين القنبلة الشعرية اللي تلا فجأة سمعنا مقول حنحارب حنحارب كل الناس حتحارب مش خايفين ملجيين بالملايين حنحارب او الجنة هي بلدنا وجهنم هي حدود اللي عديها رح يغرق فيها ويشوف الموت على اليد او يا سايج الغليون عد الكنال عدي وقبل ما تعدي خد مننا ودي ده اللي فحت بحر الكنال جدي او يا حمام البر سقف طير ورفرف حوم وهفهف على حر الكتف وقف او والله زمان يا سلاح اشتقتلك بكفاحي مش ممكن رغم ان كان فيه اغنيات رهيبة دع سمائي فالسمائي محرقة والى المعركة الى المعركة سنمضي جميعا والله اكبر طب محمود الشريف والعديد من الاغنيات لكن اللي لفت نظري انا بشكل شخصي واكتشفت فيما بعد ان اعمل دونقل ايضا صوت صلاح جايد